السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. باذن الله اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا البغرير ديال السميده. الا كان اختي ما كينجحش معاك البغرير ديال السميده تفرجي في هذا الفيديو ان شاء الله. باذن الله كيجي بحال الشهده، كيجي مخرب كله وكيجي صراحة غزال لا مذاقا ولا شكلا. ندوزو للمقادير. فعندنا 250 غرام من السميد الناعم، وعندنا ملعقة كبيرة من الخميره الفورية خميره الخبز، عندنا جوج les sachets ديال خميرة الحلويات، والماء دافئ لجمع العجين، والملح حسب الذوق. ندوزو لطريقة التحضير. فاول حاجة غادي ناخذ هاد الخميره، غادي نضيف عليها واحد القليل من الماء الدافئ باش كتنفعل. نخليوها جانبا واحد شوية يعني باش كتذوب وكتنفعل مع يعني ما كيبقاوش دوك الحبيبات ديال الخميره كيبانو. وغادي ندوزو غادي ناخذ السميد، غادي نوضعوه في اناء، وغادي ناخذ القليل من الملح حسب الذوق، وغادي ناخذ هاد les sachets ديال الخميره. فعفوا في المكونات ما ذكرتش لكم الملعقه من العسل، غادي نضيف واحد الملعقة من العسل، وممكن لكم تعوضوها بملعقة من السكر حسب الذوق. فهاد العسل كيعطيه غير واحد يعني كيخليه كيتحمر، كيخليه كيجي محمر العسل. او الا ما كانش متوفر يمكن لكم ديروا معلقه ديال السكر ثانية. غنخلطوا هاد النواشف، وهنا الخميره ملي كنخليوها شفتوها كيفاش كتولي، يعني كتذوب، ما كيبقاوش يبانوا هذوك الحبيبات ديال الخميره. غادي نضيفوها على هذا الخليط ديال السميده. نخلطو جيدا ونضيفو الماء. يمكن لكم هذه المرحلة توضعوا كلشي في الخلاط الكهربائي. هنا من بعد ما خلطتو غادي نطحنو في كاس العصير او بال bras mixeur. غادي نطحنو. فهنا من بعد ما وضعتو في الكاس ديال العصير غادي نطحنو ونرجع معكم. فهنا من بعد ما طحنا هاد البغرير ديالنا كيجي على هاد الشكل هذا، كنطحنوه جيدا. فدابا غادي نفرغو في هاد الاناء اللي كان فيه، وغادي نخليه غير واحد 5 ديال الدقائق على ما سخنات لي المقله، وغادي نبدا نطيب فيه مباشرة ان شاء الله. ما كتسخن لينا المقله ديالنا كناخذوا يعني القليل من هاد على حسب المغرفه ديال اللي عندكم. بسم الله. وغادي نخليوها حتى كطيب. راه ما شاء الله كله كيتخرج وما كيتعجنش لينا، كيجي صراحة ما شاء الله كيجي غزال. غادي نكمل بنفس الطريقة حتى نسالي كلشي، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. بعد ما سالينا البغرير ديالنا كامل، فما شاء الله كيجي غزال، كيجي محمر واحد اللون ذهبي، داك العسل كيعطيه واحد اللون اللي كيكون ذهبي، كيجي صراحة مخرب كما كتشوفوا، ما كيجيش معجن، كيجي ما شاء الله كيجي غزال. كنتمنى انه يعجبكم، ونتمنى لكم انكم تجربوه. ولا عجبتكم الوصفة ما تنسوش انكم تشتركوا في القناة، وما تنسوش الجيم. السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.